السلام عليكم ورحمة الله. في هاد الحصة غنشوفو كيفاش نديرو la coupe en J et la coupe en L. Ce sont deux coupes très utilisées في le monde professionnel. La coupe en J كتعني أن الصوت كيتسمع قبل ما تبدا l'image ديالو، و la coupe en L كتعني أن l'image ما بقاتش كتبان في l'écran و le son ديالها باقي كيتسمع في le plan suivant. Alors, on va faire tout ça par la pratique ou غادي تبين لكم مزيان شنو كتعني la coupe en J et la coupe en L. Pour expliquer la coupe en J et la coupe en L, je préfère ne pas travailler sur le projet ديالنا اللي كنا بادين في la classe. Je vais travailler sur une autre séquence حتى نشرح لكم مزيان شنو المعنى ديال هذا الشيء وعاد ندوزو la pratique في les projets ديالنا اللي كنا بادين. Alors, إلا خديت un clip quelconque في la timeline ديالي وحاولت سوا نديبلاسيه سوا نقطعو سوا نقص منه سوا نزيد فيه. لاحظوا معايا ان اشاك فوا كنجي نخدم على ان كليب سور ما تايم لاين اوتوماتيكمون ادوب بروميير كياخد لا فيديو اي لوديو. ça veut dire ils sont liés. الا خديتهم بجوج وكان ديبلاسي كيديبلاساو بجوج لا فيديو اي لوديو ديالها. باش نقدر ندير هاد لا كوب اون جي ولا كوب اون ال، اول حاجه خصني نتعلم ندير في ادوب بروميير هي كيفاش نخدم على لوديو بوحدو اولا على لا فيديو بوحدو. تري بيان. الوغ كاين بليزيور مانيير. كاين اول حويجه سي لوتيليزاسيون ديال هاد لي دو كادنا اللي هنايا. سي بور اكتيفي اي ديزاكتيفي لو فيروياج دو بيست. مثلا الا بغيت مثلا هاد لوديو اللي كاين في هاد لا بيست نحيدها، غادي نكليكي على الكادنا باش نسدها. لاحظوا لانديكاسيون كي دايره ديال ادوب بروميير كوم كوا راه هاد البلاصه الي فيرويي، ما بقاش عندي الحق نخدم عليها ولا نحركها. ونقدر دابا ناخد لوديو ديالي ونسوبريميه. هادي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هي انني نستعمل هاد le bouton ديال la sélection liée. Par défaut هاد le bouton sélection liée خاصو ديما يكون بالزرق، خاصو ديما يكون actif. actif هي فاش كتكون عنده هاد la couleur bleue. إلا حيدتو comme ça il est désactivé. blanc ça veut dire désactivé. إلا دابا جيت سوا la vidéo سوا l'audio، لاحظوا بأن Adobe Premiere كياخد وحدة فيهم. alors هاد لو بوطون هذا فاش كيكون اكتيف اون بلو كيعني بان لا سيليكسيون اي ليي. اون فوا كنكليكي على ان كليب لا فيديو اي لوديو ديالهم اي سون ليي. الا حيدت هاد لو بوطون ولات عندي دابا لا سيليكسيون نون ليي، وفي هاد الحاله كتسمح لي انني ناخد يا اما لوديو نحركها ولا نقص منها ولا نسوبريميها. المهم ان لوديو كيولي انديبوندون على لا فيديو ديالو، مستقل عليه، ما كيبقاش تابعو. كتقدر دير اي حويجه بغيتي سوا على لا فيديو سوا على لوديو. تري بيان. الوغ هادي بعدا سوا احتاجيتوها سوا ما احتاجيتوهاش، il faut toujours veiller انها تكون ديما اون بلو حتى انت كتحتاجها. الوغ باسكو كنشوف بزاف ديال لي زيليف كيكونوا يديبوت في لو مونتاج فيديو في ادوب بروميير وكتكون هادي طافيه وما ما كيردوش البال وكيبقى يحماق مع هادو. خاصو ياخدهم ديما بجوج باسكو الا كانت هادي ديزاكتيفي وحركتي لا فيديو بوحدها ولا لوديو بوحدها، ادوب بروميير كيعطيك هاد الميساج ديرور. سي ان انديكاتور هذا ديرور خايب، ما خصوش كاع تشوفو في المونتاج ديالك الا لا كنتي عارف شنو كدير. مي دابيتود نورمالمون خصنيش نشوف هاد الاحمر كاع في التايم لاين ديالي. هذا كيعني بان عندي ان ديكالاج بينات لوديو ou la vidéo ديال 1 seconde 14 images. C'est pas quelque chose de fréquemment utilisé. Normalement هادشي vraiment ما نشوف هادي بالحمر الا انا متاكد بانني عارف بان انا خربق داكشي وانا متاكد شنو كندير. مي سينو نو، ما خصكش كاع تشوف هاد الحمر عندك في التايم لاين ديالك، خطا. الا شي سبب من السبب درتي هاد الخطا كدير كليك دغوا على هاد الحميمر وكدير سينكرونيزاسيون بار ديبلاسمون باش يعاود يصلح المشكل. الوغ شفنا الطريقه الاولى اللي هي لو فيروياج. الطريقه الثانيه سي لوتيليزاسيون ديال لو بوطون اللي سميتو سيليكسيون ليي. والطريقه
الثالثة هي لو راكورسي Alt. لو راكورسي Alt. Alt إلا بقيت بارك على Alt هي الأولى وكليكيت على أي بيست كناخدها هي بوحدها. الوغ Alt كتاخد ليا يا الأوديو يا لا فيديو، ولكن ما تخدمش ليا إلا كان عندي ان كليب ديجا مسيليكسيوني كامل. يعني دابا مثلا هاد لو كليب هذا اللي كيبان بالابيض عندكم، واخا ندير الت كليك سافا با فونكسيوني. شنو خصني ندير؟ نكليكي برا وعاد ندير الت وعاد نكليكي. فوالا هي هادي لاسيوس باش تخدم ان راكورسي او ليو باش تستعمل هاد الحويجات اللي هنايا. ديما لي راكورسي ils vont accélérer la production ديالنا. الوغ غنكليكي برا الت وكنكليكي على لا فيديو ولا كنكليكي على الاوديو. تري بيان. و بيان سور دابا غنحيدها. الوغ قبل ما ندوزو لا كوب اون جي et لا كوب اون ال il faut savoir بان هاد الت كدير جوج حويجات في التايم لاين. كدير لا سيليكسيون نون ليي ولكن كدير حويجه اخرى اللي هي لا دوبليكاسيون. وهنا سا بو بيرتوربي شي شويه لان عندها علاقه هي بلو تايمين. هي فوقاش كليكيتي على الت فوقاش كليكيتي على لا سوري ما معناش. الا درت الت وكليكيت راه انا كنسيليكسيوني يا الاوديو يا لا فيديو. يعني الا كنت انا باغي ندوبليكي هاد لو كليب هذا طويل شي شويه، الوغ غادي نقسمو باش يبان لنا المنظر مزيان. فوالا. ودابا لاحظوا الا درت الت، دابا انا مثلا ما كنتش مسيليكسيوني ودرت الت وبغيت ندوبليكي. الا درت الت هي الاولى وكليكيت ودوبليكيت غندوبليكي هي لا فيديو بوحدها. فهمتوا ولا؟ عندها علاقه هي بالتوقيت فوقاش كدير الحاجه. الا كنت باغي ندوبليكي بالت خصني نكليكي على لو كليب ديالي باش يتسيليكسيونا كامل وعاد ندير الت وعاد نجر. دابا جا دوبليكي لو كليب ديالي. مي الا كنت مديسيليكسيوني ودرت الت هي الاولى وكليكيت راه انا كناخد هي الفيديو ولا الاوديو بوحدو. وإلا دابا جو تيغ راه انا غندوبليكي هي لا فيديو ولا الاوديو بوحدها. يعني الا كنتي باغي الدوبليكاسيون كليكي على لو كليب بعدا اللي باغي دوبليكي عاد دير الت عاد دوبليكي. الا كنتي باغي تخدم على شي وحده في هادو فيديو ولا اوديو كنكليكي برا بور ديسيليكسيوني و الت وكنكليكي يا اما على لا فيديو يا اما على الاوديو. تري بيان. الوغ هاد ثلاثه الحويجات اللي شفنا اليوم هما اللي كيعطيونا لا ما باش نقدر ندير يا اما لا كوب اون جي يا اما لا كوب اون ال. وبيان سور كتعطينا لا ما انني نحيد الاوديو في لي كليب اللي انا ما بغيتش يكون عندهم الاوديو. دابا الا بغيت ندير سكون نابيل لا كوب اون جي خاصني ناخد الت ونكليكي على لا فيديو و جو تير واحد شويه ادغوات. Alors ça va me créer هاد الشكل هذا. جو vais نكبر شي شويه ندير دوبل كليك هنايا pour déployer ma piste. دوبل كليك في هاد البليصه اللي خاويه. ولاحظوا الشكل اللي عندنا هنايا. C'est une sorte ديال جي. لاحظوا مكتوبه بحال جي. داكشي اش كيسميوها لا كوب اون جي. دابا هاد لو بلان ديالي يا اما نكليكي عليه بحيث هما باقيين ليي. فاش درت الت خديت هي الطريف جي ديليي حيدت لو ليان، ولكن دابا محيد الثالث غنكليكي برا وغنكليكي راه هما ولاو ليي. يا اما غناخد لو بلان ديالي ونجرو باش يدخل تحت هذاك اللي قبل منه، يا اما جوست الا عندك سورتو الا عندك مونتاج طويل جوست غتجي هنا بيناتهم كليك دغوا سوبريمي اي راكوردي. فوالا. دابا الا سمعت غادي تلقاو بان كيتسمع الاوديو ديال هادي. جو في اكزاجيري شي شويه باش يزيد يبان لكم المعنى. غادي تسمع الاوديو عاد كتبان. كيتسمع الاوديو ديالها عاد كتبان. فوالا هي هادي لا كوب en J. Alors pour l'appliquer ici à le montage ديالي je vais faire نفس العمليه alt et je clique على la vidéo. وعلاش ما كنديرش alt ونكليك على الاوديو ونسبق الاوديو؟ لان هاد الاوديو هذا فيه دي شوز حنا اصلا حيدناهم ما بغيناهمش يتسمعوا. الوغ بالعقل غادي نقص من لا فيديو. مي كون كان عندك بحال يعني الاوديو
اللي هنا صالح باش تخدم. الوغ سي لا ميم شوز، يعني باش دير لا كوب اون جي سوا تحرك الاوديو بحال هكا حتى هي عاطيه لا كوب اون جي، سوا تحرك لا فيديو. حنا هنا في هاد ليكزارسيس الا عقلتو لو ديبي هنا ديال هذا كتسمع فيه الاكسيون حنا اكسبري حيدناها. الوغ ما غاديش نجي ونكليكي هنا ونردها. الوغ بالعقل غادي ندير الت كليك هنايا على لا فيديو ديالي وغادي نرجع بحال هكا. وباش نضمن ان هادشي كامل il va suivre غندير كليك دغوا ici supprimer et raccorder comme ça التايم لاين ديالي كلها غادي تتحرك. الوغ اون فوا درت هاد العمليه غادي يكون عندي واحد المشكل صغيور، سي كو دابا ولا لو سون ديال الانترفيو هو والاوديو ولاو عاوتاني سوبربوزي، ولا كتسمع الصوت ديال الموسيقى غالب على الصوت ديال الانترفيو. شنو غندير هنايا؟ غناخد هاد النقيطه هادي وبشيفت و جو في بوسي ا غوش. علاش درت شيفت؟ درت شيفت باش نفرض على داك النقيطه ما تطلع ليا لا الفوق لا لتحت، ولا بززتي عليها راه غطلع. الا كنتي معكس وطلعتيها الفوق واخا بشيفت راه غادي تطلع، فهمتي؟ شيفت ولكن حاول تمشي نيجان على اليسار وانت بارك على شيفت كومسا ما غاديش تطلع لك لا الفوق لا لتحت. علاش ما خصهاش تطلع الفوق لا لتحت؟ باش ما نزيدش، لا ما نزيد في الفوليوم ما نقص من الفوليوم. لو فوليوم ديالي الا كان ما فيه حتى حاجه نورمالمون كيكون موان 0 ديسيبل. الا كان فايت موان 0 سافو دير راه زدتي في الصوت، كان تحت الزيرو راك انت نقصتي من الصوت. لا ميم شوز يسي عاوتاني كليك عليها وشيفت وغادي نرجع شي شويه لو سون ديالي هنايا تري بيان وغادي نسمع كومون سا فا دوني. فوالا هي هادي لا كوب اون جي، وهادو هما كاع لي زاستيوس اللي خاصكم تعرفوا باش تقدروا ديروا اون تيل كوب في المونتاج ديالكم. Après la coupe en J, on va voir maintenant la coupe en L. C'est exactement le même principe, sauf que la coupe en J كتدار في الديبي ديال لو بلان و لا كوب اون ال كتجي في الاخر ديال ان بلان. لا كوب اون جي كتعني بان لا فيديو خاصها تكون ما بقاتش كتشاف ولكن الصوت ديالها باقي كيتسمع في لو بلان اللي غادي يجي من موراها. فوالا الوغ جو في زومي شي شويه في ليكرون ديالي باش يبان لكم شنو كندير. وهنا باش نديرو اون كوب اون جي سي لو ميم برينسيپ. الوغ غنكليكي بالرابور دي سيليكسيوني، غندير الت، غنكليكي على هادي باش ناكتيفيها بوحدها وغادي ناخد لا فيديو وغادي نرجعها للور وغادي ندير هنا كليك دغوا سوبريمي اي راكوردي. فوالا الوغ شنو وقع لي دابا هنايا؟ الا كليكيت على لو بلان ديالي لاحظ هنا عندي اون كوب اون جي. علاش كتسمى اون جي؟ باينه باسكو هنا ici هنا مرسوم بحال الحرف جي، يعني فقط فاش كتشوف في الاخر انا غادي باش يبان لكم فوار هنا راه عندي واحد الشكل ديال جي. هاي كليك دغوا سوبريمي اي راكوردي غادي تدخل. يعني دابا هنا هاد السيده اللي كتهضر ما غتبقاش كتبان والصوت ديالها باقي كيتسمع. Très bien. Bien sûr دابا عاوتاني من بعد ما درت داك لي موديفيكاسيون داك لي فوندو ديال لو سون اللي كانوا عندي ما بقاوش في بلايصهم. الوغ عاوتاني باش نصلح المشكل هنايا غناخد هادي وشيفت ونزيد شي شويه هنا، هادي شيفت ونزيد واحد شويه عاوتاني هنايا ميم شوز ايسي كليك شيفت ونكحز واحد شويه هنا. فوالا دابا مزيان. فوالا عاوتاني هنا غادي نزيد نتاكد ان الصوت ديال الموسيقى ما كيكونش غالب على. très bien. عندي دابا لي فوندو ديالي صحاح. جو في انريجستري لو بروجي. جيسبر تكونوا فهمتوا شنو هي لا كوب اون جي اي لا كوب اون ال وتعلمتوا لي زاستوس اللي هما نيسيسير pour réaliser de telles coupes. ونتلاقاو ان شاء الله في لا لوسون بروشين.